كرة القدم أنا أتوقع في العالم كله، لكن في السعودية عندنا تعدت مسألة الحب فقط، وصلت إلى مسألة العشق. من أول انطباعات عن السعودية أن جميع السعوديين يشجعون كرة القدم بجنون. الكرة هي الشيء الذي يتفق الجميع على حبه في المملكة، ولذلك لكرة القدم ومشجعيها قوة لا يستهان بها داخل المستطيل الأخضر. ذهبنا للرياض لنرى مدى قوة هذه الرياضة في حياة الناس وشراسة حب السعوديين لأنديتهم. والله منذ الصغر يعني ولدت وأنا أشجع الهلال. رحت مع خالي قال لي خذ الشعار هذا الهلال أزرق وأبيض، فأخذته عليها. يعني أنا من العائلة الوحيد نصراوي، أنا يعني خلاص اخترت النصر وراح أبقى أحب النصر إن شاء الله. دائما نتضارب أنا وياه بخصوص أن من اللي مولود على الفطرة، يعني الفطرة معروفة أنها هلالية، وهو دائما يقول انه لا الاتحاديين هم اللي مولودين على الفطره. طيب لو نجي نتكلم بالمنطق، يعني 90 سنه الاتحاد والعميدي يعني بدينا. انا والله اشجع الاهلي. او قال الاهلي شجع القلعه قلعه الكويت، لكن الشباب الله يهديهم دخلوا علينا بانديه جديده الحين لا لها ماضي ولا لها مستقبل، لكن عاد شو نسوي الله المستعان. طيب ما تفكر في بيت نصراوي؟ نقدر نقول الحمد لله. نادي النصر فريق عريق وأحد أهم الأندية في المملكة، لكنه لم يفوز بدوري محلي أو آسيوي منذ 2015. قابلنا فهد الحزيم من أشد عشاق نادي النصر، الذي بدأت شهرته في ملاعب الرياض كمشجع حتى أصبح أول قائد مدرج في السعودية. وعلى الرغم من تذبذب مستويات النصر، إلا أنه يبقى متفائل بعودة ناديه إلى منصات البطولات والفوز مجدداً. حسينا أنه النصر الآن هو اللي محتاجنا في اللحظة هذه، فلا بد أن نكون إحنا أكثر يعني قرب للنصر، أكثر خدمة للنصر في أي مجال من المجالات. والعشاق اللي يحضرون في المدرج هم أكثر مني إخلاص ووفاء ومحبة للنصر، واعتبر دائما إني أصغر واحد فيهم. طبعا ما في عندنا في السعودية كلها قائد اسمه قائد مدرج إلا في نادي النصر. جميع ما يحدث داخل المدرج عندي، سواء من تنظيم، سواء من فعاليات، سواء من هزيج، من جمالية، من فعالية، كلها حتكون عند قائد المدرج بشكل عام. أي حاجة يخص النصر أشوف إنها مناسبة، سعرها مناسب يعني أخذته، أيا يكن، خاتم، ساعة، قلم، لبس، لوحة سيارتي، حتى إنه احتياطي نصر. يعني دخل النصر في كل شيء، في كل شيء، في كل شيء، ما بقى إلا اسم ولدي نصر. لكن هذا العشق للفريق الذي يولد شعور بالانتماء عند مشجعي كرة القدم قد يؤدي إلى الجدل بين البعض. نعم للروح الرياضية، نعم والله ما جاء هدفي وينكم؟ قاعد أقول خذ يا كابتن بدون تعصب، خذها وروح. أقول تعصب لا للتعصب، رجاء خاص يا شباب. ظاهرة التعصب الرياضي منتشرة في العالم بأسره، لكن لدى مشجعي كرة القدم السعوديين تعريف مختلف عن التعصب. لمعرفة ذلك تحدثنا مع بعض الشباب لنفهم متى يتحول حب الفريق إلى تعصب. مفهوم التعصب الرياضي من ناحيتي أنا أنه فريق يعني مثلا في آسيا يتمنى أنه هزيمة الهلال أو الاتحاد أو النصر، يعني يشجع فريق آسيوي ثاني وهو مو مشرف للوطن. حلو، مباراة النصر التتويج الدوري أنا حضرتها، أول تتويج للدوري، ومباراة الاتحاد مع بختكور ومع ناغويا كنت قلباً وقالباً معهم في آسيا. فأنا ضد التعصب الرياضي. هي أكيد الهلال السعودي. وأنا اتحادي طبعاً، يعني لابد كل واحد يرفع ضغط الثاني، بس في النهاية بعد المباراة خلاص كل شيء يقفل. يعني هو وقت المباراة مزح وتعصب شوية ولابد تعليقات، بس بعد المباراة خلاص. أساساً ما كان في تعصب رياضي، يعني ممكن تقدر تقول البرامج اللي جات في الآونة الأخيرة هي اللي سبب التعصب. قد يكون هناك بعض المشادات الإعلامية وتعصب إعلامي، لكن وجدنا صوتاً إعلامياً محايداً. ما نقدر نشيل التعصب من المجتمع الرياضي السعودي أبداً، لا على مستوى الجماهير ولا على مستوى الصحافة والإعلام. لكن أنا أقول إنه شيء جميل إنك تتعصب لناديك دون الإساءة للطرف الآخر فقط.
فؤاد أنور اللاعب الذي سجل أول هدف سعودي في كأس العالم وكرس حياته كلها لهذه الرياضة، كان له منظور فريد عن عشق الكرة وعلاقتها بالتعصب. يعني أول لاعب سعودي سجل في كأس العالم برضو هذه أعطتني حب الجماهير، ما ملكت نفسي أو لجمهور معين. قد تمرنت في نادي الهلال، تمرنت في نادي النصر، والنادي اللي مثلته من صغري اللي هو نادي الشباب. التعصب في كرة القدم أنا بالنسبة لي مباح، بس بشرط أنك لا تتعدى على حقوق الآخرين، ولا بد أنك تحترم غيرك. وأصلاً لو ما في تعصب في كرة القدم ما كانت جميلة كرة القدم. يعني أنا بقول لك متعصب لبلدي، لو شفت أحد برا يسيء لبلدي شيء طبيعي إني بدافع عن بلدي. إذا شفت أحد يسيء لديني أبى أتعصب. فالتعصب الحميد أنا في وجهة نظري هو ملح كرة القدم. لنرى معنى التعصب الحميد الذي يعطي لكرة القدم روح الإثارة وتأثير على حياة الناس، لحقنا فهد الحزيم إلى داخل رابطة المشجعين لأول مرة. عارفين أهمية المباراة القادمة إن شاء الله قدام نادي الهلال بإذن الله. مباراة مهمة لنا كفريق ومهمة لنا كنا إحنا بعد أعضاء المجلس بحكم أنه رئاسة جديدة للمجلس. طبعا أنا أبغاكم تجوني وأنتم حاسين بالتفاؤل والفوز، ما أبغى أحد يجيني خايف، لأني أنا ما تعودت على جمهور النصر أو اللي يشتغلون معاي لهم يحسون بالخوف. احنا نعمل اللي علينا داخل المدرج وهم يعملون اللي عليهم داخل الملعب. والله العظيم يعني بشكل كبير النصر داخل جوا شرياني، يعني سبحان الله صارت يعني نفسياتي زي الترمومتر مع النصر، إن كان مرتفع والله العظيم لو كانت عندي هموم الدنيا ما اهتمت فيها، وإذا كان مستوى نازل طبيعي إنك راح تعيش حياتك الطبيعية، ولكن في جزء من حياتك هيكون فيه دروب، فيه شوية يعني زعل. عمرك بكيت؟ اي والله بكيت كثير انا، بس اني ما بكيت قدام يعني علشان هزيمة، ما عمري بكيت على الهزيمة، دائما ابكي بالفوز، ما عمري بكيت بالهزيمة. انك تفرح 20,000 أو 70,000 متواجد أو 80,000، هذه قمة السعادة، لأنك أنت لا تلعب لنفسك، أنت تلعب من أجل هذا الجمهور، أنك تسعده، ومن أجل هذا الجمهور يعني يطلع من الملعب وهو فرحان.